بعد ما أخدنا رأي الجماهير نقول لكم النهارده عملنا إيه، حاجة حلوة بقى جميلة كده وتطري علينا في الصيف. جبنا كوباية سكر، عليها 6 صفار بيض، وبياض البيض بنستخدمه بنعمله في كيكة بعد كده، يعني ما بنرميهوش. ال6 صفار بيض دول عليهم شوية ملح صغيرين و فانيليا بس، وبنضربهم كويس أوي بس يمتزجوا كده مع بعض. وبعد كده أحط لها شوية كريمة، كريمة لبن اللي إحنا بنعملها بديل، يعني أنا اللي دايمًا باعملها بديل، وهاحط لكم طريقتها لوحدها في فيديو لوحدها. إحنا بنعملها شبه البشاميل كده، بس إيه، بسكر مش طبعًا بملح. بتدّيني نفس القيمة بتاعة الكريمة، لإنه طبعًا أسعارها بقت عالية أوي، فبقينا نستخدم بدايل في كل حاجة، وهي نفس الطعم بنفس كل حاجة. جربوها إن شاء الله كده وهتعجبكم. بنضرب طبعًا كويس أوي، ونحط شوية كريمة كده ونضرب تاني. الكريمة يُستحسن تبقى دافية، يعني مش سخنة أو ساقعة، بس دافية كده عشان تعرف تمشّي معايا الخليط. وباحضّر صينية فيها برامات صغيّرة، باصُب فيها على قد كل واحد يعني. وبعد كده باغلي مَيّة وأحُط في الصينية نفسها وأدخّلهم الفرن. بتاخد في الفرن حوالي ساعة إلّا ربع، بس طبعًا باتطمن عليها، يعني ممكن أفران من مثلًا أنا باحطها على حرارة 180، 200 كده. في أفران بتبقى قوية بُصّوا يعني هي أمّا خرجت من الفرن مسكت نفسها شوية كده. باسيب ب باسيبها تبرد شوية كده، وأقوم حاطة لها السكر من فوق الوش كده، بادّي طبقة صغيرة، واحاول أحرقها طبعًا في الشعلة كان المفروض تشتغل، بس للأسف ما أعرفش فصلت غاز ليه كده. بس حطيتها بقى تحت الشواية، ادتنا نفس القرمشة بالضبط، وطعمها حلو أوي، حلو جدًا وهتعجبكم. كريم بروليه طعمه جميل ومشهور أوي في كل حتة، لمّا تروحوا أي مطعم هتلاقوه، وبالهنا.